منكم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله
أموات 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 بل أحياء بل أحياء بل أحياء بل أحياء ولكن لا ولكن لا تشعرون ولكن لا تشعرون ولكن لا تشعرون ولكن لا تشعرون ولنبلونكم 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 بشيء من الخوف بشيء من الخوف من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين